الفتيات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيين؟ j'espère تكونوا بخير على خير وانتم كتشوفوا هذا الفيديو هذا. صراحة اليوم كنت جالسة هكا في الدار صافي، وزوج ديالي دا ولدي ومشاو يجيبوا شي تقضيه. ايوا صافي، وقلت علاش لي ما نستغلش هذا الوقت هذا. كيف كتعرفوا راه تقريبا دابا مع الجو مغمم وبدات الشتا كطيح، قلت غادي نمشي نضربها ليا بواحد التحميمه مع راساتي. المهم قلت علاش لي ما نصور لكمش هذا الفيديو، غادي نشارك معكم داكشي كامل اللي كندير في la douche ديالي، les produits اللي كنستخدم كاملين. وكنتمنى ان هذا الفيديو هذا يكون خفيف ظريف على قلوبكم. فبلا ما نطول عليكم، let's go. فاول حاجة البنات غادي نديرها، غادي ندير هاد اللوشون ديال الكابيلا. صراحة شوفوا البنات، انا مؤخرا ولا الشعر ديالي كيطيح بزاف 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 بزاف. راكم كتعرفوا مع الرضاعة والحماله، ما نعاودش لكم، ولا كيطيح ليا شعري بزاف، ما بقى ليا والو نقرع. صراحة وكنت كندير صراحة واحد الوصفة كنت déjà شاركتها معكم فيها الزنجبيل والثومه، وصراحة ما كانش كيطيح ليا شعري يعني فاش كنديرها وداكشي. mais فاش كنت حملت وفترة ديال الرضاعة خفت انني نديرها وداكشي، ما كنديرهاش، وقفت هذاك علاش شعري رجع كيطيح ليا. وشفت بزاف ديال الناس كيشكروا هاد اللوشون ديال كابيلا بزاف، يعني la gamme كاملة ديال كابيلا كيقولوا بان راه زوينة، فيها لوشون، فيها شامبوان، وفيها واحد سيروم. وقلت لا، علاش اللي ما نجربهاش؟ وخديتها فاش كنت في المغرب، ويلا غنديرها معكم دابا. وراه هذه déjà انا كنت شاركتها معكم، يعني كندير واحد المساج للفروه الراس ديالي مزيان، عاد غادي ندير هذا اللوشون هذا. وهذا البنات تقدروا ديروه ودوشوا، تقدروا انكم ديروه بلا ما تدوشوا، يعني تخليوه في الشعر ديالكم، لان شفت بزاف ديال الناس زعما كيقولوا سواء درتيه ودوشتي عادي، سواء بغيتي غير ترشيه على شعرك وما تدخليش la douche عادي. المهم انا غادي نديرو لشعري وغادي نجلس هكا تقريبا واحد ساعة اولا ساعة ونص، وعاد غادي ندخل ندوش. صافي، هنا من بعد ما سالات ديك الساعة اللي جلست البنات، جيت هنايا حطيت les produits كاملين اللي غادي نستخدم. ها هو كنوريكم شامبوان ولوشون ديالو اللي درت قبيلاتي. المهم اول حاجة كنبدا بها هو شعري، غادي نغسلو بهاد الشامبوان هذا ديال كابيلا. المهم البنات انا كنغسل شعري جوج د المرات حتى ثلاثة المرات في السيمانة صافي، وما كنبغيش نكثر الشامبوان بزاف، يعني كنغسلو تقريبا كندير له غسله وحده. الا كنت دايرة له الزيت وكذا كندير جوج غسلات بالشامبوان، وكنمشط بهذيك المشطه البنات اللي وريتكم. راه ما كنديرش المشطه لان كتزيد طيح ليا شعري. ثاني حاجة كنديرها كندير ال gommage، يعني كندير تقشير. بحكم البنات ما غاديش ندير الكيس ولا شي حاجة، يعني تحمحمه مغربية ما غاديش ندير هذاك، علاش كندير تقشير للجسم ديالي. كندير هذا ديال ريتوولز، حتى هو زوين، والحاجة اللي زوينة عجبتني فيه انه فيه واحد البارفان واعر واعر، كيخلي رويحه زوينة. وتقدروا البنات نتوما تستخدموا اي gommage عندكم. انا شي بعض المرات راه ال gommage الوحيد اللي كيبرد ليا القلب صراحة هو ال gommage ديال القهوة. ما نكذبش عليكم، من عشاق القهوه، كيعجبني gommage ديال القهوة. صافي، من بعد هنايا من بعد ما كندير تقشير كامل الداس ديالي، جبت هاد la mousse هادي ديال ريتوولز نيت. المهم حتى هي فيها نفس الريحة اللي كاينه في داك ال scrub. المهم راه ديال ديك البارفان ديال Cherry Blossom. ايوا صافي، وغادي نديرها. المهم البنات كتجيني la mousse pratique على انكم ديروا الصابون ولا شي حاجه، صراحة زوينة زوينه. كنت كنستخدم دوف، حتى هي واعرة البنات. المهم هنايا درت سميتو ديك la mousse صافي، وغادي نحيد هكا الزغب من يديا. et après ملي غنسالي غادي ندير gel douche. انا ضروري كيحمقني انني ندير gel douche، و surtout اللي كيكونوا فيه هكا des parfums ديال les fruits واعرين واعرين. ايوا صافي، هنا كنوريكم راسي بانني خرجت من la douche صافي. المهم سكسكت على الحالة، كتعرفوا داك الدوش الخفيف ماشي المغربي المغربي صافي. وقلت غادي نجي غادي نيطويها، كان في بانوا ليا les points noirs صافي. خديت هادي، بلاتي نوريها لكم. هادي هي باش كنحيد بعض المرات البنات، كنحيد بهادي، بعض المرات كنحيد l'appareil، غير l'appareil ما دخلتهاش معايا الحمام، داكشي علاش صافي. وغنحيد بهادي. عرفتوا شحال تصدمت نيفي شحال هاز، ما نكذبش عليكم، عرفتي شحال ديال الوسخ حيدت من النيف ديالي؟ راه ما يمكنش، تصدمت. من بعد زدت في هاد l'étape انني نحيد moustache، نحيد هذا الزغب. ايوا صافي، وحيدت شوية هكا ما بين الحجبان صافي. ومن خرجت شاركت معكم البيجامه ديالي اللي غادي نلبس. صراحة هاد البيجامه البنات حبيتها بزاف، شريتها من شي ان. ايوا صافي، وحطيت معاها les produits اللي غادي ندير، وكنت حايره واش ندير داك المرطب ديال فازلين ولا ندير ديال سول دي جينيرو، ولكن في الاخر انني قررت انني غادي ندير سول دي جينيرو. هادو البنات صراحة انا جاوني cadeau، ما شريتهمش. المهم قبل ما ندير هكا، قبل ما ندهن الذات ديالي، اول حاجة درتها هو درت هاد ال toner اللي دائما البنات كنشكروا لكم منين كنت كنديرو. هذا البنات منقذي منقذي من الكلف صراحه، لان راكم كتعرفوا انا كان جاني الكلف ديال الحماله في الذات ديالي. يعني انا كنقول لكم شخصيا على ال produit جربتو عليا انا، جاني في الذات ديالي، الحمد لله انه ما ضربنيش في وجهي، كنحمد الله وكنشكرو. جاني غير في الذات ديالي هكا في كرشي. فداك الشيء علاش البنات كنت كندير من مور الولادة ديالي، كنت كندير هاد ال toner هذا، كنديرو في القطن وكنمسح به كرشي مزيان، وتحت الابط حتى هو. ما نكذبش عليكم راه مازال انا كنستخدمه وما بقاتش عندي يعني الكرش ديالي كحلة كيف ما كانت في الحماله ديالي، بالعكس بدات كتخفف وكيرجع اللون ديالها كما كان. صراحة هاد ال toner البنات خطير بزاف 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 بزاف، غير جربوه. انا جربته على الذات ديالي، يعني هادشي اللي كنقول لكم شخصيا انا جربته. انا هذا كان جابته لي الام ديالي، كنبغي نوجه لها واحد التحية كبيره، كنقول لها شكرا حيت عتقتيني، لان في الاول ما عطيتش الامر اهمية حيت قلت ما كاين حتى شي produit اللي غيقدر يحيد ليا الكلف، mais vraiment هذا راه واعر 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 بزاف. صافي، وغادي ندير هاد الكريمة البنات ديال سول دي جينيرو اللي كتخلي واحد الريحة في الذات. انا هذه اول مرة غنديرها. تقدروا البنات تستخدموا اي كريم مرطب عندكم كديروه للذات ديالكم. انا في الاول كنت كندير هذا حتى هو البنات زويون بزاف، سالا ليا، وكنت خديت هذا ديال فازلين اللي فيه النياسيناميد وفيه الهيالورونيك، راه خطير في الترطيب حتى هو. بالنسبة للناس اللي عندهم جلد الاوزه كنصحكم به. انا كنت كنعاني منه، وبعد المرات كاع البنات ما كنبغيش ندير هكا شي مرطب وكذا، كنجيب زيت جونسون، surtout في البرد. زيت جونسون بالنسبة للناس اللي la peau ديالهم كتنشف ليهم ملي كيكونوا كيدوشوا وكتبقى ناشفه، كنصحكم بزيت جونسون. انا هذه البنات دايرة فيها مسك الطهارة ديال التوت، ودايره فيها الروح ديال شي بارفان كيعجبكم، عرفتي راه ملي كدهنوها على la peau ديالكم ما نعاودش لكم، راه كتخلي la peau رطبه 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 رطبه، واعرة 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 بزاف. انا اكثري بعض المرات هذه اللي كندير اكثريه. ما تخافوش البنات انها زعما توسخ لكم حوايجكم ولا، راه دغيا كتشربها la peau. صافي، وغندير هاد ال brume هذا ديال سول دي جينيرو حتى هو 68، وصافي هادشي اللي غندير للذات ديالي. من بعد غادي ندوزو للشعر. غنحيد لكم هاد السيروم هذا حيت يلاه بديتو ديال هاد la gamme ديال كابيلا. المهم قبل البنات كنت كندير هاد السيروم هذا ديال بالايا، كان جابوا لي خويا من المانيا بحكم ما لقيتوش هنايا في النرويج. لقيت واحد البنت كتشكرو كتقول بانه راه كيطول الشعر، وفعلا البنات ماشي كذوب راه كيطول الشعر. انا ما كنديروش على les racines ديال شعري، mais كنديرو غير على الاطراف ديال الشعر ديالي، كندير غير واحد شوية صافي، وكندهن هكا بيديا وكنديرو هكا ندهن به شعري وصافي. هذا تجربتي عليه بانه زوين. قبل منه كنت كندير هذا البنات خطير خطير، surtout فاش كنبغي نصايب شعري، هذا كيحمي الشعر صراحة زوين، وكيف قلت لكم كيخلي واحد الريحة. ما نعاودش لكم، انا راه اللي كيعجبني في les produits هو الريحة وحق الله. دابا حاليا البنات ما كندير حتى شي حاجة من هادو اللي وريتكم. خدامه غادي ندير هاد السيروم ديال كابيلا لهنا بحكم يلا غادي نجرب، نشوف واش شعري غادي يطيح ليا ولا لا، وغادي نرد عليكم واش تصلاح لهذيك الضجة اللي دايرين عليها ولا لا. المهم نجرب ونرد عليكم. صافي، من بعد البنات كندير هاد la crème هذا لرجيلاتي. صافي، من حكم البنات ما كنكون عاوتاني في طواليت حاشاكم، انني كنكون حكيتهم شوية بديك الحكاكه ديال الرجلين وصافي. واخر étape كتكون هي انني كنجي كندير لوجهي واحد الماسك، يا اما كيكون ماسك طبيعي كنوجدو، ولا شي مرة البنات الله يسمح لي ملي كنعكز كندير غير هاد الماسكات هادو اللي موجودين. غندير هاد الماسك ديال vitamine C، وغندير هاد المرطب هذا ديال كوزاريكس 92. صراحة البنات نصيحة ديالي الناس اللي عندهم la peau ناشفة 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 بزاف، كنصحكم ب la marque ديال كوزاريكس، راه فيها واحد الترطيب خيالي. صافي، وغندير هاد baume à lèvres ديال الفازلين، لان vraiment البنات هذا les lèvres ديالي ما نكذبش عليكم مع البرد ما تشوفوش فيهم حالتهم. كيبقاو يتقشروا ليا بزاف لدرجة انه بعض المرات كيخرج ليا الدم. ايوا صافي، من بعد البنات هنا ما درت الماسك وصافي، دازت الوقيته ديالو، حيدتو، جيت هنا كندير الكريم. راك شفتوا البنات la texture ديالو كتكون شوية بحال ثقيله، ولا لصقتوا يديكم مع الاخرى وهزيتوها كيكون بحال الخيوط. المهم هو راه كيقولوا انه فيه مادة ديال الحلزون، داكشي علاش. المهم انا صراحة كيعجبني ملي كنديرو، كتبقى la peau ديالي رطبه. انا كنصح به زعما الناس اللي la peau ديالهم ناشفة بزاف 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 وكيعانيو، هذا راه واعر واعر. هي كامل يعني la gamme كاملة ديال Cosrx راها زوينة لان خطيرة في الترطيب. ايوا صافي، من بعد غادي ندير غير هاد baume à lèvres ديال فازلين ونرطب به. صراحة درت جميع الانواع ديال les baumes à lèvres اللي كيرطبوا، mais حتى واحد صراحة ما دار ليا شي حاجه، نكذب عليكم، من غير هاد فازلين اللي لقيت عليه. والله الا فاش هبطت المغرب بقيت كنديرها، لقيت عليها الراحة زعما مزيان وجبتها معايا. فاش جيت جبتها معايا، قلت الله لقيت بعدا شي حاجة اللي ترطب ليا الفويم ديالي وما يبقاش دائما هكا مفلح. والله البنات شحال دايرة كنت كنعاني انه في البرد دائما دائما كتلقاو ان ديما عندي الكلينكس كنبقى هزاه باش كنبقى نمسح به الدم، غير نضحك ولا شي حاجة هكا صافي الفم ديالي كيتشرك كيسيل بالدم، كنت كنعاني بزاف. وصافي هنا ساليت la douche ديالي ولبست بيجامتي وكنشارك معكم بيجامه اللي حبيت بزاف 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 من Shein. ال details ديالها البنات فيه دوك الفريفرات في اليدين وفي الرجلين، la couleur فن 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 بزاف. ايوا صافي، هنا كنوريكم الرجلين حتى هما فيهم نفس الفريفرات اللي كاينين في اليد. وبالنسبة لشعري البنات قررت انني ندير له غير bonnet صافي ونخليه حتى ينشف على خاطر خاطرو. عييت صراحه، ما فيا اللي ينشفو. وبهذا كنكون وصلنا la fin ديال la vidéo. المهم البنات، بالنسبة للناس اللي الا عجبتكم البيجامه غادي نحط لكم la photo ديالها من Shein. نتلاقاو فيديو جديد، السلام عليكم.